سلام حبوباتي، رجعت عندكم. ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. انا اليوم عم بالي ندير وحده croquis، d'accord خاوتي، ومن بعد قلت عييت الغدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله تاني نقعد في الدار. وهنايا راني درت معاكم toujours la crème pâtissière، بصح خطره هادي au chocolat، d'accord خاوتي، شوكولا تاع boîte au chocolat، وهي déjà ال poudre chocolat وزدت لها هدايا، d'accord خاوتي. donc وزدت لها جوج مغارف مايزينا parce que درت ليتر حليب. انا هذيك خطره شوية جاتني surtout في ال moule هذا خاوتي، كي شغل في ال moule هذا ومن بعد يدير. انا هدرت هنايا شوية السكر، d'accord خاوتي. انا حبيت يتنحرق يولي كي شغل voilà الاخرى اسمها كيفاش يقولوا لها. انا لازم هذا اللي قاوي خاوتي، سمحولي سمحولي سمحولي، هذاك ماهوش قاوي. انا لازم نديرو هنايا خير باش يذوب السكر هذا كي تنحرق شوية باش يذوب. هذه دقيقة ها déjà بدات ها، d'accord خاوتي. وانا واش حندير معاكم؟ voilà خاوتي، ندير مغرفه الزبدة، d'accord خاوتي. انا حبيت يدير شوية، حبست بقينا طفيتو، لا غير طفيتو. درت له شوية سكر ودرت شوية جبس، هذاك تاع الجبس. والله لازم ما نهضرش كاع انا بالعربية، والله ما نعرف يا خاوتي، ما تضحكوش عليا ها. اقسم بالله ما نعرف نهضر بزاف، نهضر القبايليه الله غالب، تقبايليت هضر تقبايليت ثي وتصمت في الليل ني غاس الجبس نكوني الجبس ذي الجبس، نخدم سيس الحيوض، نخدم سيس الجبس. نكيني وقيت تاع هكا داك لا نخروف، داك لو خروف، داك لا نوينا اسمي التمر، داك لا. donc استعرفت قرني ساعة الهضرة استعرفت مو بصح نكيني زمير غير تيديني، d'accord. لانتو حوايج en arabe je ne peux pas، désolée خواتاتي، سمحولي les amis تاوعي الله غالب، فهمتو الله غالب. نهضر quand même، نهضر العربية bien sûr، quand même نهضر quand même عربية بلادنا القبايل والعرب، d'accord خاوتي. انا حبيت يذوب السكر هذاك، d'accord خاوتي، باش انا كي نديرو donc voilà. ان شاء الله هادي ما تتحليش تضحكوا عليا، هادي بالك ديروا لها les j'aime، d'accord. هاديك ضحكتوا عليا parce que انا هذا ال moule طويل، انا كي درت لها هكا تحلت parce que طويل على الطبسي، c'est pour ça لا غالب، ما تضحكوش عليا، d'accord خاوتي. donc لازم بالعقل ما نديرهاش، راهي تغلى، لازم نخليها تبرد شوية هنايا، d'accord خاوتي. voilà خاوتي كيفاش جات. دوك نديرها في congélateur باش تبرد بزاف، باش كي نحبطها ما تضحكوش عليا، d'accord خاوتي. كي نحبطها تقعد هكاك، d'accord. ايا bye bye، نتلاقاو ان شاء الله ومن بعد.